السعال نفسه، السعال قلنا ليس مرض، السعال عرض، سي ان سيمبتوم. والسعله هي في حد ذاتها سي ان ريفلكس. علاش ربي سبحانه دارنا نسعلو؟ باسكو على بالنا بلي المجاري الهوائيه تاعنا راهي بعلاقه مباشره مع العالم الخارجي. عندنا الجهاز الهضمي والجهاز التنفسي بعلاقه مع الخارج ديريكت. دونك هنايا حنا في هذا الهواء اللي رانا نشوفوه ترونسبارون راهو مشبع بحوايج صغار ما نشوفوهمش، ميكروبات، دي بارتيكول، يعني حوايج صغار. الريحه هذيك اللي تبشبشها راهي معلقه في الهواء. دونك لي فابور، الدخان، لي بوليون كامل رانا نتنفسوهم، وكاين منهم يدخلوا في الجسم تاعنا، بصح الجسم تاعنا كي يدخلوا في مجاري التنفسيه راح يتخلص منهم عن طريق السعال. دونك السعله سي ان ريفلكس نحترموه كامل، لازم من داك نسعلو بلا ما نكونوا مرض. دونك مي هذيك السعله من داك 3 فوا باغ جور، سعله ما نفيقش روحي اصلا باللي سعلتها. هذا سي ان ريفلكس ما لازمش يقلقني. السعله اللي تقلق اللي تقعد تتعاود بليزيور فوا باغ جور، السعله اللي تنوض في الليل، السعله اللي لونفون يحبسها ويكتب ولا يحبس حتى يكمل باش يواصل، السعله اللي لونفون يرافقها حوايج واحد اخرين، يعني ترافقها حمى ولا يعيا، هذا الولد اعياء ولا يزرقق، يعني يزرق نهار واللي يسعل. السعله اللي يرافقها ضيق في التنفس، ينازع لونفون، ولا اللي ترافقها اون ريسبيراسيون انورمال، معناتها كي ريسبيري وحنا نورمالمون التنفس تاعنا زفير وشهيق عنده وقت طويل شويه، ندخل ونخرج. لما نشوف الطفل هذاك يدخل شويه ويخرج، معناتها يدير اون ريسبيراسيون سوبرفيسيال، ماهوش قادر يدخل كومبلي ولا ماهوش قادر يخرج كومبلي، دونك يولي يتنفس سطحي. هذا التنفس السطحي ماشي نورمال. دونك هنايا السعال هذا ميم الا كان قليل لازم ننتبه له، خاطر فيه هذه الاعراض الغير طبيعيه.